Hi واهلا وسهلا فيكم مرة ثانية بال night life على Orient TV من اللاذقية، وتحديدا من على بحيرة مشقيتا. اليوم سهرتنا الليلة هي Arabic night، يعني في عنا موسيقى كتير حلوة وسهر وضيوف مميزين. فرقة ال Freedom Band هن شباب بيطيروا العقل، اجوا خصوصي من حلب ليحيوا معنا هي السهرة، فخليكم معنا على ال Orient TV.